السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. غبرت على اليوتيوب شحال ما باقي حطيت حتى شي فيديو، ولكن اللي غبرني هو هاد خبر الخير اللي جايبه لكم اليوم. البنات، كاينه واحد الشركة المانية عندها اكثر من 38 عام خدامه مع اكثر من 29 دولة اوروبية، زيد عليهم روسيا وتركيا. وكذلك دابا هذا في هذا الشهر، هذا الشهر نهار واحد في شهر اوت، دخلت انجلترا حتى هي، ولا عند الشركة هذه اسمها LR الالمانية، ولا عندها فرع حتى في انجلترا. هاد الشركة تتخدم معها نساء ورجال، كتخدم معاها كاع الجنسيات، خص يكون العمر ديالك غير فوق من 18 عام، ولكن كتخدم بالخصوص الناس اللي عايشين في اوروبا. الشروط ديال هذه الخدمة هو انك تكوني عايشه في اوروبا وعندك اوراق الاقامة ديالك، يعني تكوني عايشه ساكنة في البلد الاوروبية او في انجلترا باوراق اقامه قانونية. الخدمة كالتالي: كتخدمي فقط بالهاتف، ما كتخرجي، ما كتقهرك الشمس، ما طيق. كي قلت لكم فقط بالهاتف، جالسة في دارك حدا وليداتك، تطيبي ماكلتك، خارجه مع وليداتك للجرده، كاينه في البحر، كاينه في piscine، فين ما كنتي هازه التليفون ديالك وخدامه. بالنسبة للرجال فتا هما تيخدموا في هذه الخدمة بطبيعة الحال، لان تبارك الله راه كاينين السوريين، كاينين العراقيين، كاينين الفرنسيين، كاينين الافارقة، كاينين قلت لكم اوروبا كلها تبارك الله كلشي خدام. ولكن بالنسبة لينا حنا كنخدموا بزاف مع فريق ديال النساء، حيت نديروا اجتماعات اللي كتكون فيه الشرح ديال المنهجية ديال العمل. داكشي علاش بزاف تنكونوا مع النساء. يعني المراة واخا تكون تتعرف، عندها خبره في التجارة الالكترونية او لا ما كانتش عندها، كنخدموا كاملين ماشي مشكل. اما الراجل فضروري تكون عنده خبره في التجارة الالكترونية باش انه يقدر يخدم يعني في هذه الشركة هذه. بالنسبة لهذه الشركة فال salaire ديالها يقدر يفوت حتى 5000 اورو في الشهر. خصك تكوني باغا تخدمي، مراة capable وباغا تخدمي. قد ما خدمتي قد ما عطاتك، كتعطي غير شوية كتعطيك ما شاء الله بزاف. باش كتختلف هذه الشركة على الشركات الاخرين، كي قلت لكم تبارك الله راه شركة المانية قانونية، تديكلاريك، كتقدري ديري بالوراق ديالها التجمع العائلي. المراة اللي بتجيب راجلها ولا بتجيب ولادها ولا بتجيب امها من البلاد، كتقدري تاخدي بها كريدي، تقدري تاخدي بها دار، تقدري تاخدي يعني تاخدي les fiches de paie ديالك، surtout ملي كتوصلي لواحد ال niveau فيها. شركة اللي خطيرة بزاف راه تبارك الله، راه بزاف ديال البنات لا دخلتي للتيك توك غتلقاو بزاف ديال البنات ولاو خدامين فيها. اللي كتعطيك السيارة ديال الشركة اللي LR، اللي بزاف ديال البنات خداوها، تدوزي معاهم غير 3 شهور وكتعطيك السيارة، كتعيط عليك الشركة وتعطيك السيارة. في ما توصلي niveau كتعطيك الشركة، كترحب بك وتعطيك الدبلوم. هذا من غير انها كدير لك رحلات انت والوليد ديال انت وراجلك ووليداتك. هذا رحلات ديال التفواج بوحدهم 0 اورو، ما كتعطي حتى شي حاجة. l'hôtel، massage تيكون في l'hôtel، الماكلة، البي، كلشي على حساب الشركة. عليه الحفل اللي كاينين حفلات ديال العمل تبارك الله، ملي تعيط عليك الشركة قدام الراجل ديالك ولا قدام عائلتك، تكون عندك لاله احتفال، تيقول لك حفلة كاينه، راه عارضين عليك، تتصيفط لك البيه وتصيفط لك كلشي، راه تتفتخري براسك، تحسي براسك لاله راه ما شاء الله، تتحسي براسك راه درتي شي انجاز. خلي عليك الناس اللي تكرفصوا في ال ménage. معنا ناس في الشركة اللي كانوا خدامين غير في ال ménage، كانوا خدامين غير في الفلاحة، كانوا خدامين خدمة ديال التكرفيس تبارك الله، بهاد الخدمة ما قارين ما حتى شي حاجة، وتبارك الله وصلوا لاعلى المراتب، ولاو حتى هما بطوموبيلاتهم، ولاو حتى هما ب salaire. الناس اللي كاينت اللي دخلت بكوزينتها كاع حالتها دارت كوزينه، داك دارت فراش، راه تبارك الله. راه خصكم تدخلوا ان شاء الله، ملي تواصلوا معايا غندخل لكم الاجتماعات ديال اللي كيكونوا فيهم البنات اللي كيهضروا على l'expérience ديالهم، كيف كانوا والتكرفيس اللي كانوا عايشين فيه وكيفاش ولاو هاد الشركة غيرات لهم حياتهم بزاف. قلت لكم انها قانونية 100%، تولي تسمي مقاوله، تولي عندك الرقم ديالك كمقاوله. ان شاء الله في هذا الشهر نيت راه كاين واحد الاحتفال كبير كاين فيه الفنانة الكبار. فرنسا غادي يكون نهار 24 في الشهر الجاي، في برشلونة غيكون نهار 23، في ايطاليا غيكون نهار 23. الدول الاخرين ما عرفتش، المهم هادو اللي كنعرف بزاف حيت عندي تواصل معاهم. donc هذا الاحتفال غيكون فيه توزيع السيارات على الناس اللي ربحوهم، غيكونوا توزيع الشيكات les primes ديال الاخر ديال العام، غيكونوا بزاف ديال les cadeaux ات، بزاف ديال الحوايج زوينين. donc حنا بزاف كاينين البنات غادي يمشيو ان شاء الله. انا براسي غادي نكون ان شاء الله في باريس نهار 24 باش الاحتفال ان شاء الله كلشي غادي تشوفوه في les vidéos. البنات اللي مهتمة انها كتخدم، تدخل تخدم معنا، تغير حياتها، عندها حلم باغا تحققه، باغا دير طوموبيلتها، باغا دير دارها، باغا تغير حياتها، ما عليك الا تواصلي معايا في الخاص او لا صيفطي ليا في التعليق، وانا ان شاء الله غندخلك الاجتماع ديال المبتدئات، وغادي تشوفي كلشي على عينك. غادي تشوفي الشركة اللي دار les PDF ديالها محامي كبير، غادي تشوفي l'expérience ديال البنات. غادي تشوفي كل شيء على عينك. شركة اللي هي حجر اوطوب، فين ما مشيتي الناس اللي في الطاليان يقدروا يمشيو لميلانو ويسولوا عليها، راه كاينه في ميلانو، في الصبليون كاينه في برشلونه، فرنسا حتى هي كاينه. اما تهزي التليفون وتعيطي لهم، اما تمشي برجليك وتسولي عليها. ماشي الشركات الوهميه، ماشي الشركات اللي كاينه غير في الانترنت وتيضحكوا على الناس يجيبوا لك كتالوج ويقولوا شوفيها. هاد الخدمة فيها جوج طرق، تقدري تخدمي جوج طرق، يا اما تبيع على التجارة الالكترونية، اما كاينه خدمة اخرى تعرفوا عليها ان شاء الله ملي غتدخلوا الاجتماع. بالنسبة الخدمة كي قلت لكم فغير في الدار حدا وليداتك، معززه ومكرمه. اللي بغات تخدم مرحبا بها، تواصلوا معايا وانا ان شاء الله ندخل لكم الاجتماع، غادي تشوفوا كلشي على عينيكم، ما تضيعوش الوقت. انا بحالي بحالكم دخلت الاجتماع بحالي بحالكم، ما فاهمه والو، ما عارفه والو، وما عنديش مع السوشيال ميديا، ما عندي حتى شي حاجه، عندي صور واتساب والحمد لله. درت تيك توك، درت انستغرام، درت كلشي باش ملي دخلت لهاد الشركة هذه. في الاول ما كانت عندي حتى شي حاجة، ملي شفت الاجتماع ديال البنات حتى انايا دخلت وفهمت وتشاورت مع ولدي الحمد لله، قال لي بابا توكلي على الله، الشركة راها زوينة باش ما تجيبيش السلعة للدار، هذه هي باش زوينة. قال لي والحمد لله، وقال لي توكلي على الله، ياك كلشي غيفهموه ليك. قال لي صافي دخلي عارفي وتعلمي حتى بحالك بحال الناس، والحمد لله داكشي اللي درت سجلني، دار لي كاع التفاصيل هوايا، والحمد لله دابا خدامه وفرحانه. وكنشكر الكوتش نورا وتوريا اللي وقفوا معايا الصراحة، شدوا بيديا وعلموني حتى وليت حتى انا كنهضر، ما كنتش كنفتح الكاميرا، ما كنتش كنهضر، ما كانوش يعرفوني. دابا نسات طلق ليا الفيديوهات كيفاش تندير لهم. الحمد لله الخدمة زوينة وسهلة، ومن الدار مع وليداتي، مقابله وليداتي ومقابله داري، وعندي مصروف وعندي الرزق ديالي، كنقدر ندير بيه بزاف د الحوايج. الصراحة هاد الشركة غيرات ليا المستوى ديالي، درت بزاف د الحوايج في هاد العام اللي داز. ملي دخلت الشركة وانا الامور غادي كتحسن عندي، اقسم لكم بالله العلي العظيم، اللي البنات اللي تيعرفوني راه يعرفوني اشنو درت. درت بزاف د الحوايج، درت ال permis دخلت ليه، درت كوزينه شريتها راه قالتها نورا في الاول، بزاف د الحوايج درتهم وانا فرحانة، وانا مع هاد الشركة ان شاء الله حتى الابد. المهم البنات توكلوا على الله وديروا صلاة الاستخارة، واللهم يسر ولا تعسر، قولوها وتوكلوا على الله وما غيخصكم حتى شي حاجة، كلشي عندكم، كلشي موفر، غير اللي ما بغاش تخدم. انا كنقولها ونعاود، غير اللي ما بغاتش تخدم توكلوا على الله. وكنخلي الكوتش توريا تكمل الشرح لحقاش راه بزاف ما يتقال، راه الا جينا كل فيها تهضر la story ديالها وتعاود داكشي ديالها راه ما غنكملوش اليوم من الاجتماع. هنا غادي تشوفوا معايا كيفاش بديت الرحلة ديالي مع هاد الشركة ديال LR، اللي هي واحد الشركة المانية واللي عطاتني فرصة باش انني نخدم من تليفوني، واحد الفرصة زوينة à part على الخدمة، وانك كتكوني خدامه من دارك وما كتضربيش واحد التماره وما كتبكريش، كتعطيك واحد السفريات اللي كيكونوا باطل على حسب الشركة. ملي كتكوني خدامه معاهم هما كيبغيو يتهلاو في الناس اللي خدامين معاهم، كيعطيونا واحد السفر كيقول لك ها هو خالص على حساب الشركة، ما كتخلصي حتى شي حاجة من جيبك، لا من الاوتيل ولا من الطيارة ولا من الماكلة، داكشي كامل كيكون خالص من عند الشركة. راه ماشي ما عمرنا خرجنا ولا ما عمرنا كلينا، ولكن ملي كيكون واحد السفر باطل كتكون الحلاوة ديالو زوينة بزاف، لان كتكون انت ما كتخلصي حتى شي حاجة من جيبك، ما كتجبدي حتى سنتيم من جيبك، كلشي باطل. هنا البنات كان هذاك السفر الاول كان في مايوركا، وهذا الثاني كان في مدريد. فاش كنسافروا كنفوجوا في نفس الوقت كيعطيونا information على حساب الشركة وعلى حساب كيفاش نخدموا، كيفاش تكون عندك واحد المرتبة عالية في الشركة، وكيفاش كتكون عندك الخلصة طالعه، يعني هادشي كامل كيتقاسموه معنا البنات. وهنا هاد السفر اللي كان في مدريد تعرفنا على الناس ديال الشركة مباشرة، يعني الناس اللي كاينين في مدريد. وهنا هاد السفر في المانيا، فاش مشينا لالمانيا تعرفنا على الشركة مباشرة. الشركة راه كاينه البنات طوب وحجر، يعني واحد الشركة حقيقية اللي عندها 38 سنة ديال الاقدميه، يعني ماشي يلاه بدات هذا عام ولا عامرات، 38 سنة راه كتخدمي معاها وانتي مرتاحة، déclarée قانونية، كلشي واجد على راسك من تليفونك حدا وليداتك من دارك. هنا البنات باش عطاوني طوموبيل مشيت لمدريد جبتها، طوموبيل اللي هي الاودي Q2 باطل كتسوى اكثر من 35,000.